ازيكم يا حبايبي، اخباركم ايه؟ يا رب تكونوا بخير يا رب. البصل، هو ما ادراك ما البصل السنه دي بقى. يعني شوفوا حتى، وشوفوا اللي هي فيها العمود دي اهو، هتترمي طبعا اهي. البصل ده انا جبته على 10، وبالليل كان الاتنين ب25 اهو. شوفوا بصوا اهو، صغير كبير يعني. اما يبقى غالي اهو، هو انت بتاخدي كده الشرش على بعضه. اما يبقى غالي بتاخديه على بعضه. شوفوا فيها الاخضر خالص خالص، شوفوا اهي ورقه خضرا اهي اهي. شوفوا اخضر اهو اهو. دول اللي على الارض دول 25 كيلو، دول 25 كيلو ب250. والله ما داخلين دماغي باي حاجه خالص يعني اهو. لما يبقى على بعضه، لما بيبقى غالي يعني اهو، بناخده على بعض. لما كان ب2 جنيه كيلو وكان ب2 ونص كنا بندبقه واحده من واحده اهو. شوفوا ورقه خضرا اهي، شوفوا اهو اهي ورقه خضرا اهي. بس هنعمل ايه بقى الموجود يعني، بدل ما ننزل نجيب من اهي. شوفوا اللي هي فيها عمود دي مش هتنفع اهي، شوفوا دي مش هتنفع اهي دي. واحنا بندبقه بقى كل سنه كنا بنرميها يعني، ملهاش لازمه اهو. كله عروق وقش اهو. شوفوا كله قش يعني. شوفوا دي ربطه، ده اللي هو اللي بيقولوا عليه الشرش، كلها قش اهي، قش اهو. واخضر خالص، اخضر اهو اهو، اخضر خالص اهو. شوفوا اهو اهو. بس يعني هو للحق البصله بتاعته مزلطه وحلوه اهو اهو. يعني ده مفيهوش صغير كتير اهو، ده مفيهوش صغير كتير اهو. شوفوا اهو، ده مفيهوش صغير كتير. انا حاطه في البلكونه عشان ما عنديش حته يعني الا البلكونه اهو، كبيره على الارض اهو. شوفوا اهو. ماشي، هوريكم بقى اللي انا كنت جايباه ب8 ونص. شوفوا دي مزلطه يعني، شوفوا ده الى حد ما ناشف شويه اهو، ناشفه العين بتاعها ناشفه شويه اهو. بس في برضو اخضر اهو، شوفوا نوريك لكم اهو اخضر. هوريكم بقى اللي انا جايباه بايه، ب8 ونص اهو. وانا رشيت عليه بودره اللي هي بتاعت النمل ديت، عشان كان في حشرات كده صغيره بتمشي فيه، فخفت يعني عشان البلكونه يعني وكده اهو. ده انا جايباه من كام يوم، بس هو كان برضو فيه اخضر ونشف اهو. ده بصلته صغيره شويه عن التاني اهو، انتوا اكيد ملاحظين يعني اهو. دي صغير كتير كتير قوي اهو. هو كان اخضر برضو بس هو نشف يعني، لاني بفرط كل شويه اقلبه اهو. دول 17 كيلو ونص ب150. دول 17 ونص ب150 اهو. دول ب150 ودول ب250، يعني 400 جنيه اهو. والله مش داخلين دماغي بأي حاجة يعني، بس هنعمل ايه بقى يعني، الدنيا غلا وكوا زي ما بيقولوا. هنعمل ايه، الموجود عندنا هيسد. وعندي برضو شوية من بتاع السنة اللي فاتت اهو، صغير اهو بس ايه، زرع اهو. انا عندي بس زرع اهو، صغير اهو بس زرع اهو، معلقه اهو اهو. عندي شوية حلوين يعني، بس مزرعين اهو. شوفوا اهو الزرع فيه قد ايه، شوفوا الزرع فيه قد ايه. والثوم والله برضو الثوم خزنته، كنت مخزنه على 5 جنيه. دلوقتي اتصدمت من سعره، بيقولوا ب45. مش عارفه ليه 45 الصراحه اهو. الثوم ده انا كنت جايباه، الثوم ده على 5 جنيه اهو، قالوا دلوقتي ب45. فهي الناس خايفه برضو ان البصل يغلى يعني، هي الناس خايفه ان البصل يغلى. وربنا يسترها يا رب علينا وعليكم كده، ويوسع علينا وعليكم اهو.
ربنا بقى يوسع علينا وعليكم يا رب كده، ويرزقنا ويرزقكم بالحلال ان شاء الله، ويصلح حالكم حالكم يا رب، اللهم امين. ويرزق كل مشتاق يا رب بالذريه الصالحه يا رب، يرزق كل مشتاق بذريته يا رب، ما تحرمش حد يا رب من خلفه يا رب، اللهم امين. وينجح لنا اولادنا واولادكم يا رب، ويصلح حالهم يا رب كده كلهم. وما تنسونيش كده بقى بدعوه حلوه من قلوبكم لام يوسف، وبالشفاء وراحه البال، اللهم امين يا رب، ولكم بالمثل. مع السلامه.